كل بنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير بألف خير وبصحة جيدة. مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف كتشوفوا كما العادة طلبية جديدة ديال شيئين. المهم عاد وصلاتني غير دابا وحبيت انني نبارطاجي معكم لي ديتاي والكاليتي ديال الحوايج. المهم بقاو معايا حتى الاخر باش نوريكم كل شيء بلي ديتاي ونوريكم التفاصيل كامله اللي وصلاتني. المهم باش تاخذوا فكره مسبقه على الحوايج وداك الشيء بقاو معايا ما تمشيو فيه. غادي نوريكم الحوايج اللي وصلوني ديال شيئين، غادي نوريكم كلشي بلي ديتاي. اول حاجه البنات غادي نبدا بها هي غادي نوريكم لي صوندال ولي ساك اللي وصلوني. بصراحه لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف وحتى البري ديالهم جد مناسب. المهم بقاو معايا باش غادي نوريكم كلشي اون غيال باش حتى نتوما الا بغيتو تشوبي ولا هذا ما تزعموا هذا وغتشوفوا كل حاجه بالعين المجرده. كيف كنقول هاد الصنداله هذه اللي الصراحه الكاليتي ديالها الصراحه جاتني انا بحال شي حاجه لي ميديكال وزوينه بزاف. فوالا وحتى الكولور ديالها تقريبا بيستاج، غير الواقيلا التليفون ما كيبينش، خاصني نبدلو الصراحه. فوالا زويونه البنات وشوفوا الكاليتي ديالها. ومن هنا البنات رطبه بحال ميديكال، عجباتني انا بزاف. ها هي غزيوله الصراحه والبري ديالها مناسب، يمكن 150 درهم. فوالا كيف كتشوفوا فيها الالوان والاشكال واللي بغيتو، وتا فيه النوامر 41 42 اللي بغيتو. ثاني حاجه البنات باش ما نطولش عليكم بزاف غادي نوريكم هاد الصندال هذه اللي كنت ديجا خديت الواقيله منها وحطيتها لكم في الجروب، غير هذه بشكل مختلف. فوالا ها هي هذه البنات ديال البحر وداك الشيء، وتقدري ما تخرجيش بها بزاف حيت هنايا كتبومبي تقريبا الا تمشيتي بها بزاف وداك الشيء تقدر تهبط. المهم زويونه والبري ديالها تقريبا 65 درهم، غزاله الصراحه. فوالا دابا غادي ندوزو البنات. اول حاجه غادي نوريكم هاد الصاك هذا، البري ديالو تقريبا 53 درهم، زويون واخا صغير واحد شويه ولكن زوين. شفت بزاف ديال البنات. فوالا ها هو كتشوفوا زويون. وهنايا كاين فين دار السلسله ديالو من هنايا. فوالا كيجي بحال هكا زوين صراحه. هذا البنات ب 53 درهم وعملي الصراحه ورخيص يا حسره ورخيص. غادي ندوزو لثاني حاجه. هاد الصاك هذا حتى هو البري ديالو جد مناسب. فوالا في هذه هكا تحل بحال هكا. فوالا هو صغير ولكن زعما دابا مبقاوش هذوك الصيكال اللي كيتهزوا كبارين ولكن كومان. فوالا وهذا عاوتاني هذا بحال سميتو تقدري تهزي فيه يدك هكا وزوين، وعنده يمكن حتى السميطه ديالو انا ما حليتوش تقريبا. هاي الصمته ديالو. فوالا الصمته ديالو زوينه كيتهز هكا كتلصق الصمته وكيتهز غزيوه البنات. هذا ما عقلتش على البخي ديالو بالضبط. وغادي نوريكم هاد الصاك هذا بنات في الباب. هاد لاتروس هذا مهم عنده بزاف ديال الاستعمالات، سواء الماكياج سواء شي حاجه واحده اخرى. وكوموندي على واحد تقريبا كبر من هذا. بري ديالو هذا واش 40 درهم ولا مابقيتش عاقله. فوالا تقدري تهزي فيه لي زافير ديالك او المواد زعما داكشي اللي كديري لوجهك لي برودوي الماكياج ايتو. زوين البنات بزاف عجبني. وكاين واحد كبر منه تقريبا غنوريه لكم في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. غادي ندوزو البنات الكسيوات.
ولا نخليهم هما لكم البنات لي زاكسيسوار. هاد لي بانسو هادو ديال الميكاب لي خصي ولينا البنات صراحه عجبوني بزاف بزاف. فوالا فيهم تقريبا فوالا غزيو لينا البنات. غادي نوريهم لكم والصراحه رطبين بزاف والكاليتي ديالهم ماشي زعما شي حاجه اللي رخيصه ولا هذا. فوالا فيهم هاد الشبيكه الفوق كوم كوا باش ما يخسروش وداك الشيء. فوالا بغيتي ديري هاد الشبيكه خاصك ديريها من التحت بحال هكا. ها هي وغزيو لينا البنات رطبين بزاف بزاف. البخي ديالهم تقريبا واش 46 درهم واش 86 درهم، ما بقيتش عاقله بالضبط. المهم هاد لي بانسو هادو اللي هما ضروريين عند خاصهم يكونوا نورمالمون عند اي بنت لان كنحتاجوهم في الميكاب وداك الشيء. وكاين اللي ماشي انتريسي بهاد الشيء هذا. المهم غزيو لينا البنات زعما خذوا هاد لي بانسو هادو راهم طوب. وكما العاده اي كوموند وليت كندير فيها الضفيرات. هاد الضفيرات هادو اللي فيهم كيجيو زعما فيهم الصباغه ديالهم كيبانوا بحال مات. تنحلهم دابا ونوريهم لكم. ها هما البنات فيهم 24 بياسه تقريبا وهما بالشيبي وفيهم هاد السميتو ديالهم وما معاهمش المبرد بيان دوماج. ها هما هاد اللصقات اللي كيلصقوا بيهم زويونين البنات كان ب 39 درهم. انا دائما كنجيب هاد الضفار هادو حيت بزاف ديال البنات كيبغيوهم وكيلصقوا كيجيو في الضفار كيجيو زعما في اليدين زوينين. فوالا نوريهم لكم عن قرب. دابا حيدت الرينغ لايت باش ما يبقاش داك الضجيج وهذا. وغادي نوريكم هذه البنات بحكم انا هذه خديتها ليا انا بحكم انا بديت كندير لي كوموند ديال المهم دخلت في المجال ديال لا باتيسري. وهاد الحوايج هادو زعما لي ماتيريال ديال الباتيسري خاصهم ضروري يكونوا عندك. كوم كوا كتجيك شي كوموند بحال انا دابا شاده واحد الكوموند ديال صابلي وديال السبوع وبالسميه دونك هادو ضروريين. كيلصقوا هنايا وبالمقلوب وكتديري العجينه ديال السكر وكطابي فيها هاد الحروف هذا السميه شي حاجه بحال هكا هابي بيرثداي السميه ديال البنت الولد كيجيو زويونين. انا ان شاء الله عما قريب غادي ندير واحد الفيديو خاص بصابلي بريستيج ديال عجينه السكر وغادي نشارك معاكم ديال هادو. غزيو لينا البنات لقيتهم هنايا كاينين موجودين ولكن ب 45 درهم جاوني شويه غالين وبانوا لي كاينين في شي قلت علاش لا دايرين غير 25 درهم تقريبا وخديتهم. وصلوني بكاليتي مزيانه وفيهم الحروف زعما 1 2 3 4 حروف معاودين 4 المرات ولا ما نعرف 2 المرات كوم كوا باش لا توضر شي واحد ولا هذا يكون عندك الدوبل ديالو او لا كانت شي سميه فيها شي حرف دوبل هكا كتلقاي الدوبل باش تخدمي. فوالا زوينه وعمليه ورخيصه. ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نخدم بهم. غير بقاو معايا غادي نوريكم لي ديتاي كامله. كيف قلت لكم ان الماتيريال ديال الباتيسري خاصهم يكونوا عندك ضروري باش تخدمي. فوالا باش ما نطولش عليكم بالبلا بلا حيت انا صافي كنهضر. ها هي الصمطه اللي خديت دابا في هذا الكوموند وهذه الصمطه اللي جاتني في كوموند اللي من قبل ديال اختي هذه وحتى انا كنت خديت وحده صراحه زويونين ورخاص. ها هما اللي بالنسبه للبنات اللي ضعافات ياخذوا الطاي زعما كتجي قد اي واحد. وبالنسبه للبنات اللي غلاضين بزاف ياخذوا لي طاي راهم كاينين فيهم موجودين وطوالين وزويونين. الصحه والراحه لي فيه.
فوالا البنات غادي نوريكم دابا واحد لاكين ديال الكرش بالنسبه للبنات اللي عندهم الكرش والشحوم والجناب وداكشي. غادي نوريكم هاد السانتور هادي اللي زوينه. الثمن ديالها 53 درهم، ولكن البنات راها غزاله بزاف. كتجمع سميتو كوم كوا الا بغيتي تلبسي شي قفيطين ولا شي جلابه ولا شي حاجه بحال هكا وديريها، ما كتبين لا شي كرش لا حتى شي حاجه، كلشي كيتخبى. سمحوا لي حيت كاين الصداع في الزنقه وما يمكنش. فوالا ها هي هاد لاكين هادي الطاي الاله البنات، كتجبد وغزيوله، فيها بزاف ديال سميتو. الا بغيتي تنقصيها ديريها قداك ديريها قل، فهمتي؟ زويونه البنات، البري ديالها مناسب. غادي نجربها واخا فوق الحوايج سبا غاف. انا ما عنديش الكرش الصراحه الحمد لله. هاد القضيه اللي ها نتوما تقدروا ديروها في الاخر كاع. المهم ها هي، ومازال تزيدوا تنقصوها اولا تنقصوها اولا تزيدوا فيها ولا تنقصوا منها. زويونه البنات، والبري ديالها 53 درهم، والله لا رخيصه. لا كاليتي ديالها زوينه، كتجبد ها نتوما كتجبد وكتجمع. بالنسبه لي انا راه ما عنديش الكرش نهائيا، انا سبورتيف. ها هي البنات غزيوله. كنصحكم انكم تاخذوا ليغين من شيئين لانهم زويونين. بلاش ما تقولوش هاد السيده هذه كدير اشهار لشي حاجه، انا ما كندير لا اشهار حتى شي حد. هادشي كنشوبيه بالفلوس ديالي، وكنتقاسم معاكم داكشي اللي كيوصل ديال البنات باش تاخذوا. غادي نكملوا، غادي نوريكم داكشي اللي ما كيتقيسش وداكشي اللي غادي نقدر نقيس. عندي هنايا واحد جوج ديال لي غوب، غادي نقيسهم وتشوفوا لا كاليتي ديالهم اللي غزيوله. غنوريكم البنات هاد التيشيرت هذا صراحه كيوت بزاف. اللي عجبني فيه هو هاد لي بابيون اللي فيه هنايا، شوفوا شحال كيوت. ما كرهتكم كان شي غوب طويله وفيها هاد لي ديتاي هذا زويون صراحه. كيجي بحال هكا والكتيفات بحال هكا، يعجبني صراحه. والبري ديالو 93 درهم. هذا فيه طي الال. دائما البنات كنصحكم بحاجه وحده، انكم قبل ما تشوبيو شي حاجه دخلوا لي كومونتير وتشوفوا تشوفوا زعما الناس اللي خداو الحاجه من قبل راه كيحطوا دي كومونتير على الحاجه، كيعبروا على الراي ديالهم وعلى اش من طاي تقدروا تاخذوا، واش المقاس ديالكم ولا كبر من المقاس ديالكم. وهذا ما كان. غنوريكم هاد الشبيكه هذه، هي كامله بالدونتيل، فيها هاد لي ديتاي هادو هنايا، وطويله البنات تحت الركبه، وكتجي الصراحه غزيوله في اللبسه. فوالا تقدري تلبسي تحتها تيشيرت ولا شي حاجه بحال هكا. و فوالا كيفاش كتجي طويله. فوالا هذه الثمن ديالها 69 درهم. المهم بديت كنكابسي في هذا، بديت كنعقل على لي بري. غادي نوريكم البنات هاد الشيميز بنوي. لكم الصراحه حسيت براسي انني درت فيديو طويل، انا ما كنبغيش لي فيديو ديالي يكونوا طوال. المهم غادي نوريكم هذا بالدونتيل فيه هاد لي ديتاي. هذا الصراحه البنات غير ديال المناسبات، ما تقدريش تلبسيه في بحال هكا في مكان عمومي، وهذا غير المناسبات ولا كان عندكم شي انا في الدار ولا شي حاجه. فوالا لي ديتاي اللي فيه زويون صراحه، ورخيص يمكن بشي حتى هو شي 53 درهم تقريبا. غادي نوريكم هاد الغوب هادي، تجي شويه تحت الركبه فوق الركبه وطويله من اليدين، والكول ديالها طالع. لا كاليتي ديالها زوينه ب 88 درهم.
تقريبا. البنات غادي نوريكم هاد الغوب هادي اللي الصراحه الثوب ديالها زويون بزاف و قيسه ومقلوبه. الثوب ديالها غزال بزاف و كتجي في اللبسه زوينه، يقدروا يلبسوها المحجبات ولا غير محجبات. مهم ها هي السامبل، وعندها هاد التفرفيره من التحت كتجي تحت الركبه، واليدين ديالها فيهم هاد سامبل حتى هما. هادي تري سامبل البنات، ولكن في اللبسه ديالها كتجي غزاله. انا غادي نسوى البنات فوالا كيف كتشوفوا كتجي غزيوله. فوالا ها نتوما كيفاش كتجي لي ديتاي ديالها. فوالا غادي ندير ليها هاد الصمطه هادي هنايا وتشوفوا واخا هاد الصمطه هادي كبيره عليا. فوالا البنات غادي نديرو لها فوالا زيوله البنات. كنتمنى تنال اعجابكم. كذلك هاد البوليرو هذا كيفاش كيجي فيه هاد لي ديتاي من هنايا من التحت. غنلبسو فوق هادي ماشي مشكل. فوالا كيفاش كيجي غزيوله البنات، ولا كاليتي ديالو زوينه كيجي حتى لهنايا. فوالا عجبني انا فيه هاد لي ديتاي هكا من التحت وغزيوله البنات. البري ديالو يمكن 120 درهم وبارده البنات ديال الصيف وكذا. المهم كذلك البنات هاد الغوب هادي فوالا كيفاش كتجي هابطه على الكتاف بحال هكا، وكتجي حتى لتحت حتى هي هابطه، وفيها هاد لي ديتاي هادي وتري سامبل، وحتى هي عندها ديك الدوره من التحت زويونه البنات. والثوب ديالها بارد ديال الصيف وكذا. بري ديالها 150 درهم. فوالا هات لي البنات هاد الانصومبل هذا كيفما اللي كنت ديجا وريتو ليكم. ها هي السروال ديالها كيتلبس بحال هكا، والطاي اوت والفوقاني ديالها بحال هكا كيجي الفوقاني ديالها. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير زوينه ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. مازال كاينين بزاف ديال لي فيديو. كنتمنى تدعموني وتضغطوا على زر اللايك وزر الاشتراك اذا كنتم ما مشتركينش معايا في القناه. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.